السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هذه. هيا نتعلم الأردية. اليوم نتعلم علامات الإضافة في الأردية. هذه العلامات تدخل بين المضاف إليه والمضاف حسب القانون التالي. إن شاء الله نذكر القانون في الآتي. وقبل أن أبدأ أرجوكم إن ما اشتركتم قناتي فاشتركوا ليصلكم كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. علامات الإضافة على ثلاثة أقسام. القسم الأول كا كي كي، الثاني را ري ري، والثالث نا ني ني. والآن أشرح لكم شرحا كاملا حتى لا يبقى الغبار. وكما ذكرت هنا هذه العلامات تدخل بين المضاف إليه والمضاف حسب القانون التالي. وكذلك ملاحظة هنا إن الترتيب المضاف إليه والمضاف في الأردية خلاف العربية. ففي الأردية يأتي المضاف إليه أولا ثم المضاف، بخلاف العربية، لأن في العربية أولا يأتي المضاف ثم يأتي المضاف إليه. ولهذه العلامات قواعد نأخذها إن شاء الله قريبا. أولا نأخذ هذا: أين يأتي كا، وأين يأتي كي، وأين يأتي كي. إذا كان المضاف مذكرا واحدا فيأتي كا، وإذا كان المضاف مذكرا جمعا فيأتي كي، وإذا كان المضاف مؤنثا فيأتي كي، إما أن يكون واحدا أو جمعا. أعيد وأقول: إذا كان المضاف مذكرا واحدا فيأتي كا، وإذا كان المضاف مذكرا جمعا فيأتي كي، وإذا كان المضاف مؤنثا واحدا أو جمعا فيأتي كي. وهكذا را ري ري ونا ني ني. فأين تأتي هذه العلامة؟ من الجدول الأول أو من الجدول الثاني أو من الجدول الثالث؟ نفهم إن شاء الله قريبا. إن شاء الله أفهمكم فهما كاملا. الآن قد ذكرنا تغير هذه العلامات، يعني كا كي كي حسب المضاف. الآن نأخذ قواعد حسب المضاف إليه. إذا كان المضاف إليه ضمير الغائب أو اسما ظاهرا فتأتي العلامة الأولى بينهما، أي بين المضاف والمضاف إليه. ما هو العلامة الأولى؟ العلامة الأولى هذا، يعني كا كي كي، هذا العلامة الأولى. ومتى تأتي هذه العلامة؟ إذا كان المضاف إليه ضمير الغائب أو اسما ظاهرا فتأتي العلامة الأولى بين المضاف والمضاف إليه. وإن شاء الله نفهم كل شيء بالأمثلة قريبا. وإذا كان المضاف إليه ضمير المخاطب أو ضمير المتكلم فتأتي العلامة الثانية بينهما. ما هي العلامة الثانية؟ هذا را ري ري. وإذا كان المضاف إليه ضميرا قد سبق الضمير مثله فتأتي العلامة الثالثة بينهما، والعلامة الثالثة نا ني ني. والآن نفهم كل شيء بالأمثلة. الأول: إذا كان المضاف إليه اسما ظاهرا، فهنا زيد کا بھائی، زيد مضاف إليه وهو اسم ظاهر، وبھائی فهنا المضاف إليه اسم ظاهر فتأتي العلامة الأولى، والعلامة الأولى كا كي كي. وهذا التغير لما يحدث؟ يعني هنا كا وهنا كي وهنا كي، كما ذكرت هذا نظرا إلى المضاف. وكما درسنا هنا إذا كان المضاف مذكرا واحدا فيأتي كي، فهنا المضاف مذكرا واحدا فأتت علامة كا. وهنا زيد کے بھائی يعني إخوة زيد. هنا مضاف جمع فأتت علامة كي. وهنا مضاف بهن يعني أخت مؤنثا فأتت علامة كي. وكا كي كي را ري ري نا ني ني. هذا التغير متى يحدث؟ كما درسنا هنا إذا كان المضاف إليه اسما ظاهرا. هنا زيد اسم ظاهر، وهنا كذلك وهنا كذلك، فأتى من العلامة الأولى وهي کا کے کی. زید کا بھائی پاکستان میں ہے، یعنی اخو زیدین فی پاکستان، زید کے بھائی پاکستان میں ہے. هنا لما أتى من علامة الأولى يعني کے بسبب كون المضاف إليه اسما ظاهرا. هنا المضاف جمعا فأتت کے، وزید کی بہن پاکستان میں ہے. وهنا المضاف مؤنثا فأتت کی، يعني أخت زيد في باكستان. طيب،
والثاني إذا كان المضاف إليه ضمير الغائب. هنا المضاف إليه ضمير الغائب اس معنى هو فأتى کا کے کی كما درسنا هنا. إذا كان المضاف إليه ضمير الغائب فتأتي العلامة الأولى والعلامة الأولى کا کے کی حسب تغير المضاف. هنا نأخذ ونفهم اس کا بھائی پاکستان میں ہے. اس معنی ہوا و بھائی معنی اخ. اس کا بھائی اخوہ فی پاکستان. اس کے بھائی پاکستان میں ہے. ہنا بھائی جمع فأتت کے نظرا الی المضاف وهو جمع. اس کی بہن پاکستان میں ہے. ہنا اتت العلامۃ الاولى وهي کا کے کی بسبب کون المضاف الیہ ضمیر الغائب. ولما اتت کی غیر کے بکا بسبب کون المضاف مؤنثا. اس کی بہن پاکستان میں ہے یعنی اختہ فی پاکستان. فهمتم؟ طيب. واذا كان المضاف اليه ضمير المخاطب. الان هنا ننظر تیرا بھائی یعنی اخو کا. هنا المضاف اليه ضمير المخاطب فاتت العلامة الثانية والعلامة الثانية را رے ری. فهنا تیرا تیرے تیری را رے ری بسبب کون المضاف الیہ ضمیر المخاطب. ورا بسبب کون المضاف مذکرا واحدا. ورے بسبب کون المضاف مذکرا جمعا. وری بسبب کون المضاف مؤنثا. تیرا بھائی پاکستان میں ہے یعنی اخو کا فی پاکستان. تیرے بھائی پاکستان میں ہے اخوتو کا فی پاکستان. تیری بہن پاکستان میں ہے یعنی اختو کا فی پاکستان. فہمتم جیدا؟ طيب. إذا كان المضاف إليه ضمير المتكلم فتأتي العلامة الثانية كما درسنا هنا. إذا كان المضاف إليه ضمير المتكلم فتأتي العلامة الثانية بينهما. وما هي العلامة الثانية؟ را رے ری. الآن ننظر هنا في الأمثلة. میرا بھائی پاکستان میں ہے. هنا المضاف إليه ضمير المتكلم میں أنا ضمير المتكلم. فتأتي العلامة الثانية را رے ری. ولما يحدث هذا التغير را رے ری نظرا الى المضاف. هنا المضاف مذكرا واحدا فاتت علامة را. وهنا بسبب كون المضاف مذكرا جمعا فاتت رے. وهنا كون المضاف مؤنثا فاتت لی. میرا بھائی پاکستان میں ہے یعنی اخی فی پاکستان. میرے بھائی پاکستان میں ہے یعنی اخوتی فی پاکستان. اور میری بہن پاکستان میں ہے یعنی اختی فی پاکستان. أين تأتي العلامة الثالثة وهي نا نے نی. نا للمذکر الواحد ونی للمذکر الجمع ونی للمؤنث سواء كان واحدا أو جمع. إذا كان المضاف إليه ضميرا قد سبق الضمير مثله. طيب. الان هنا اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا. اپنا ہاتھ هنا مضاف مضاف إليه معناه يده. نفهم هنا في العربية. هنا المضاف إليه ضميرا قد سبق الضمير مثله وهو هو وهو نفس الضمير. وهكذا هنا هو مد يديه. فهنا المضاف إليه ضميرا قد سبق الضمير مثله. هنا كذلك هو مد أصبعه. هنا المضاف إليه ضميرا قد سبق الضمير مثله. فنأتي بنا نے نی. اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا. ہوا مد یدہ. اس نے اپنے ہاتھ آگے کیے. ہوا مد یدیہ. وکما تعرفون لا یوجد المثنى فی الاردیہ. اس نے اپنی انگلی آگے کی. ہوا مد اصبعہ. شکرا لکم علی مشاہدۃ المقطع وارجو انکم فہمتم جیدا. واذا كان عند احدکم ای سؤال فاکتبوا فی التعلیق. جزاکم اللہ خیرا. والرجاء منکم نشر المقطع الى مجموعاتکم. شکرا لکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.